إلى صحيح البخاري كتاب الاستسقاء. ما زلنا مع كتاب الاستسقاء. باب في المطر يتحاضر حتى يتحاضر على لحيته. قال المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن مقاتل المروزي أبو الحسن الكسائي، هو ثقة صاحب حديث. قال أبو حاتم الرازي صدوق، وابن حبان ذكره فيه الثقات وقال كان متقنا، والخطيب قال ثقة، وأبو يعلى الخليلي قال ثقة متفق على توثيقه مشهور بالأمانة. أن قال أخبرنا عبد الله هو عبد الله بن المبارك، الرجل المبارك الثقة الثبت الأمين الفقيه المحدث الجواد الكريم المجاهد، جمع الله له خصال الخير. قال أخبرني الأوزاعي ما دخل، كما قال ابن تيمية، ما دخل الشام أفقه من الأوزاعي، يعني أو قال ما دخل فقيه مثل الأوزاعي إلا ابن قدامة في المتأخرين. فقال الشام إمامها وسعادة الشام بأسرها بمثل الأوزاعي فيه. طيب أنا سأجيب خير الجليس، سأجيبك إن شاء الله، لكن بعد الدرس. سامحني لم أرى سؤالك، سأجيبك بعد الدرس بإذن الله. قال حدثنا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة الأنصاري بن زيد بن سهل الأنصاري. ابن معين قال ليس ببأس، وأحمد قال ثقة، وإسحاق قال ثقة، أبو حاتم الرازي قال ثقة، النسائي قال ثقة، بل أحمد حنبل قال فحل الحديث، وهذا علو في التوثيق. قال حدثني أنس، وأنس تعلمون أنس بن مالك رضي الله عنه وارضاه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم من السبع المكثرين عن النبي الأمين، مبشر، ودعا له النبي صلى الله عليه وسلم، فكان أكثر الصحابة ولدا وغنى، وكان أطول الصحابة عمرا. قال أصابت الناس سنة على سنة، اللي هو كما قلنا تمطر السماء ولكن لا تنبت أو لا تمطر. أصابت الناس سنة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبين رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب على المنبر يوم الجمعة، قام أعرابي فقال: يا رسول الله، هلك المال وجاع العيال، فادعوا الله لنا أن يسقينا. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه، وما في السماء قزع يعني قطعة من غيم، يعني سحابة. قال: فثار سحاب أمثال الجبال، ثم لم ينزل عن منبره حتى رأيت المطر يتحاضر على لحيته. قال: فمطرنا يومنا ذلك وفي الغد ومن بعد الغد والذي يليه إلى الجمعة الأخرى. فقام ذلك الأعرابي أو رجل غيره فقال: يا رسول الله، تهدم البناء وغرق المال، فادعوا الله لنا. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه وقال: اللهم حوالينا ولا علينا. قال: فما جعل يشير بيده إلى ناحية من السماء إلا تفرجت، حتى صارت المدينة في مثل الجوبة، اللي هي الفرجة في السحاب، يعني السحاب تقطع عن المدينة وصار مستديرا حول المدينة. هذه معجزة من المعجزات، وكيف استجاب الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم. حتى سال الوادي، وادي قناة، شهرا. قال: فلم يجئ أحد من ناحية إلا حدث بالجود، يعني بالخير الذي حدث من المطر الواسع الغزير. هنا في تبويبه قال: باب من تمطر، يعني من تقصد إلى أخذ المطر، لأنه هذا الذي أراد به البخاري في التبويب، من تمطر في المطر حتى يتحاضر على لحيته. كأنه قال بأن النبي صلى الله عليه وسلم لما رفع يديه وهو على المنبر ونزول المطر كان هذا قاصدا، كان من النبي قصدا أن يتعرض للمطر. لما يتعرض للمطر؟ لأنه ورد في السنة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يكشف عن ثوبه عند المطر ويقول: هذا حديث عهد بربي، يعني في بركة الخلق الآن، هذا حديث عهد بربه. وأما الحديث في قوله أن أنس قال: الرجل قال هلك المال وجاع العيال في هذا الباب. فقام النبي صلى الله عليه وسلم لما قال له ذلك وهو على المنبر، فإن النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه وما في قزع في السماء فأتت. وهذه معجزة أيضا أن الله تعالى قد قبل دعاءه عندما رفع يديه، وهو دال على الاستزادة من المطر، لأنه قال تمطر، طلب المطر، مطر زيادة على المطر، طلب المطر ونزل المطر، وهو طلبه قاصدا أن ينزل عليه المطر لأنه ماء مبارك. احنا قلنا ماء السماء ماء مبارك، ماء زمزم ماء مبارك، أعظم الماء بركة الماء الذي نبع من بين أصابع النبي صلى الله عليه وسلم. وهذه نعمة وفضل فيها الشكر، وأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول هذا حديث عهد بربه، يعني خلق الآن فيه البركة، بركة المطر. نعم. فتعرض للمطر حتى نزل المطر وتحاضر من بين لحيين النبي صلى الله عليه وسلم. وكانت معجزة أيضا عظيمة أنه ما رفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه إلا واستجاب الله لدعائه ونزل المطر. وشوف هنا الآن يقول: ما يجي أحد من ناحية إلا وهو
يخبر عن الجود، عن غزارة المطر وعن نزول المطر وما به من النبات، وأن الثمرة تنضج، وأن الخير يعم على الناس، وهذا ببركة دعاء النبي صلى الله عليه وسلم. وأيضا النبي بين لنا أن هذا الماء الذي نزل من السماء هو ماء مبارك، ماء مبارك، لذلك كان يتعرض له. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يأخذ الماء بيده ويضع على كتفه الأيسر، يضع على كتفه الأيسر هكذا، ويقول هذا حديث عهد بربه، يقول هذا حديث عهد بربه. وكما قلنا في التبويب، أراد البخاري أن يبين أن النبي تعرض للمطر قصدا لبركة المطر، وأيضا لبيان أن الله تعالى يعني يستزيد من هذا الخير، من هذا المطر. وقال اللهم حوالينا ولا علينا. الفوائد المستنبطة: التوسل بدعاء الآخرين أو دعاء الصالحين. معجزة النبوة أنه ما من سحابة في السماء ما أن رفع النبي صلى الله عليه وسلم يده ما نزل عن المنبر إلا والمطر يتحاضر بين يديه. جواز التبرك بالماء، ماء السماء، بالمطر، بماء المطر، جاء الدليل على ذلك، ما هو ماء مبارك. وأنزلنا من السماء ماء طهورا قال ليطهركم به فهو ماء مبارك. هذه الفائدة الثالثة. قبل أن أترك لكم الوقت، أنظر إلى سؤال أخي الفاضل الأستاذ خير جليس. سؤاله يقول: حاضر، أنا سأجيبك الآن. صديق لي له زوجة شديدة الغيرة. هذه مشكلة، هذه أم المشاكل، هذه أم المشاكل. المرأة إن كانت شديدة الغيرة فهي مجنونة، يعني ما خرجت من العنبر ولن تخرج منه إلا يعني أن يفعل الله شيئا آخر. فهو لابد أن يكون شديد الذكاء في التعامل معها إن كان هذا وصفها. شيخنا الفاضل صديق لي له زوجة شديدة الغيرة، هو يحبها وهي تحبه لكنها تغار فتسيء له. مشكلة كبيرة. المرأة إذا غارت قذفت، مش شتمت، قذفت. المرأة إذا غارت قذفت. طبعا الإمام مالك ولا نعم ما قال الإمام مالك، قال: وإن قذفت لم تحد. لما؟ هي مش متحكمة، لا تتحكم. رأيت عائشة ماذا قالت عند الغيرة؟ قالت: ما أرى الله إلا يسارع في هواك. تقول هذا كلام يقال للنبي صلى الله عليه وسلم لما قال: ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء. قالت: ما أرى الله إلا يسارع في هواك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: حب لي من دنياكم الطيب والنساء. وأيضا قد قالت: نبيك ماذا أقول لعل عقرب أو حية تقرصني. شوف، هي تتمنى ذلك من شدة الغيرة. وما أدري، لم يصح عنها أنها قالت لابنة الجون ذلك، لكنها قالت له: قولي أعوذ بالله منك. فتسيء له فطلقها وندم، غفر الله له. لما تعجل، لما كسرها هكذا؟ المرأة ما فعلت إلا أنها أحبته من كل قلبها، فلما أكسرها؟ يعني أنا أعرف هذا وأراه واقعا. فهو لازم يفهم أنها ما تفعل ذلك إلا حبا له، فيعتبر لهذا الحب ويأخذ عنده توقيت احترام، ولا يرضى بإساءتها والتطاول والتجاوز والتعدي، يهذبها ويؤدبها، لكن لابد أن يعلم أن المنبع الأصيل أنها تحبه، فيحترم حبها له. أخطأ في ذلك، غفر الله له. فطلق وندم على ذلك لأنه يعلم أنها تحبه، يعني هو الكتابة فيها خطأ، تحبه والآن يريد ردها لكنها لا تريد. فماذا تنصحه إن كان يعني هذا الذي أفهمه منك لأنك طالب علم؟ الذي أفهمه منك أن هي قضت عدتها، كيف أتركها حتى تنقضي عدتها؟ كيف أتركها حتى تنقضي عدتها؟ غفر الله لها. أنا أنصحه أن يردها وأن يذهب إلى الصالحين من قومها ومن أهلها، أبيها إلى وليها، ويحاول قدر الإمكان أن يذكرها بما مضى، يكلمها في الهاتف ويذكرها بما مضى بينه وبينها من عشرة، وأن يحاول أن يعني هذا الكلام أنا سأقوله تصريحا، مع أن أنا ما أقوله إلا للخاصة، سأقوله لك لأن جانب الشرع فيه لابد أن يتقصدها. إذا كانت خارجة، إذا كانت ذهب إلى مكان، يوقفها، يأخذها، يجلس بها في مكان ويقول: أنت زوجتي، أنا أحبك، أنا ما أستطيع العيش من غيرك، ويتغذى في محاسنها. ستسقط سريعا، بس أنه يكون محسنا في رقة الغزل مع محاسنها، فإنها ستنسى كل شيء ستنسى. ممكن تعقد عليه جلسة، طبعا لابد من ولي وشهود في هذا الباب ومن مهر جديد، لكن يفعل ذلك، ما يتركها، ما يستسلم ويتركها ما دام يحبها. لا تتباعد عنها، لأنه يعني يضني جدا أن يفارق الحبيب حبيب، يضني جدا. ولذلك الحديث: أنا أدين الله بتحسينه، لا يرى للمتحبين سوى النكاح. فليفعل ذلك سريعا ولا يضيعها من يده.
لأن هي ممكن تعاند. امرأة مثل هذه لها هذه الغيرة تعاند جدا، ممكن تروح تتزوج رجل لا تحبه وهتكون المأساة الكبرى بذلك. لا تجيبه، يبقى إذن هو قال لك طالما مش هيجيب أنا مش هسمع، أنا أجبته، وهذه الإجابة أن تنقلها له لعلها تنفعه بإذن الله تعالى. نفع الله بكم جميعا. نعم. هنا ما أدري هل هناك أسئلة لا، لكن داليا أحسنت إلينا وقد أحسنت الثناء علينا بفضلها وبكرمها وبعيونها الجميلة، فنسأل الله جل وعلا أن يجعل ذلك في ميزان حسناتها، وأن يجعل ذلك نقاء في قلبها وصفاء، وأن يجعلنا ممن يكون يحترم وجهة الآخرين، وأن يكون مستوعبا لإخوانه جميعا. فالمجتمع المسلم بأسره لابد أن يترابط وأن تكون أواصر المحبة بينهم أقوى ما تكون. تأبى الرماح إذا اجتمعنا تكسرا، وإذا افترقنا تكسرت أحد. الحمد لله أنه سمعني، وأنا أقول له لا تضيع هذه المرأة منك، وإلا ستكون أصابتك الغفلة وتندم ندما، يعني أرجو ألا تندم أن تندم عليه. وهي لو تزوجت غيرك ستندم جدا، لأنها ستعيش معك بقلبها وبجسدها مع الآخر. حافظك ربي وحفظه ربي، الحمد لله. قل له سريعا الآن يذهب ويردها، يعني يتزوجها مرة ثانية. جزاه الله خير. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.